السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. كلشي كنعرفوا بالخلاف اللي كاين بين قناة او صحافة شوف تيفي ودنيا باطمة. فمن بعد ما كانت دوزات واحد الحفل ديالها اللي كان معاها ال manager ديال ايمان تسونامي الله يرحمها من هذا المنبر، الصحافة حاولوا انهم يوقفوها باش يهضروا معاها يستجوبوها، فهي من طبيعة الحال رفضات، ما بغاش تنزل من الطوموبيل وبغات تمشي. فسمعتهم تيقولوا خليوها تضربنا باش نقولوا راها كانت سكرانه، باش هي تمشي عاود للقضاء والسجن، وراكم عارفين من بعد الحوادث شنو كيوقع. فمن بعد هادشي نشرات واحد الصحافة واحد الخبر اللي راكم عارفينهم اشنو كيكتبوا عليها. من بعد هادشي خرجات ابتسام باطمة بواحد التصريح اللي نقدروا نقولوا واحد story عبر الحساب ديالها في الانستغرام اللي كتبات فيه: صيفط ليا واحد قال لي اتفقنا غنقولوا كانت سكرانه، كيحساب ليه سايبه ما عارفش غيمشي فين يتربى، كيحساب ليهم السيبه في البلاد. فمن هادشي راه كيبان ليا غتكون مساءله او مقاضاه، فالله يدير شي تاويل ديال الخير. والسلام عليكم. وكان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، مع السلامة.